شركة الإبداع للإنتاج والتوزيع الفني تقدم عملها الجديد الشاعر علي المياحي، الجزء الأخير من قصة ضحكة شافوها طلاب القسم لعام 2017. كل اللي سمعتوه سابقا كان تقريبا أجزاء من ضحكة وشافوها طلاب القسم. متعمد أقول أجزاء. اليوم لا، هي نهاية قصة ضحكة وشافوها طلاب القسم والتكملة الحقيقية. تذكرون من قلت لكم شفتها بكربلاء؟ يجوز هي، يجوز لا، يجوز هي بكربلاء بالكم، وهي شفتها مبهذلة شوية، صاحت لعلي وعبالي اللي طلع عندهم ولد ومسمي علي ما يحصل على النصيب، يسمي ابن علي الحبيب. باوعت لي وكل شي فز بداخلي. اللي ما تدرون بيه انه راحت وطبيت للحضرة اندعي، وكانت اول مرة طب بلا وعي. راحت وطبيت للحضرة اندعي، وكانت اول مرة طب بلا وعي. الزمت شباكه ونخيته، يمك يمك الغايب لقيته يا ابو فاضل، فاتحة بقلبه ونعي يا ابو فاضل وانت تعرف حالتي. خدودي خدودي ملت ملت من سوالف دمعتي، يمك يمك وتدعي لعلي يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل ردها لي. ليش وتلبسني حواء حواء حلقتي. الشاعر علي المياحي. راحت وطبيت للحضرة اندعي، وكانت اول مرة طب بلا وعي. الزمت شباكه ونخيته، يمك الغايب لقيته يا ابو فاضل يا ابو فاضل، فاتحة بقلبه ونعي يا ابو فاضل وانت تعرف حالتي. خدودي ملت ملت من سوالف دمعتي، يمك وتدعي لعلي اي يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل ردها لي. ليش وتلبسني حواء حواء حلقتي. الشاعر علي المياحي. فارقتني فارقتني وكل خميس بكربلة، واللي يحب يدعي لحبيبه ومو إله، وهي تدعي بكل إمام يا الله يا الله، ودعوة الحب مو حرام يا إله الغايب يرد الهلا يا أبو فضل سيد الفاقد حبيب يعيش غربة، وانت أعرف بالغريب غير بابك ما أدق، جرحه خيطه وينفدق، وأنا أدري اللي يوصل لصحنك يطيب، أنا أريد مرادي منك لا محال، حتى لو لحظات أعيشها بالخيال يا أبو فاضل، أنا أريد مرادي منك لا محال، حتى لو لحظات أعيشها بالخيال، يرجع الغايب إلي وأمي تصرخ يا علي هاي جبناها إلك أم الجهال يا أبو فاضل يا أبو فاضل وانت تدري بحالي. الشاعر علي المياحي. غيرها ما اريد ام اطفالي، طلبتي يا ابو الفضل منها رايد لي طفل، تصير مرتي وروحي وام الغالي يا ابو فاضل، يمك المغصوبة تجري عيونها، سيدي ومقتولة لي يغصبونها، بالعقد صاحت بلي ما اريد البس علي، يمك وما امشي خطوة بدونها، المن بايقها غفل قلولة، حتى لو عندها طفل مقبولة، واكتب بجنسيتي هي بس بيتي، وترجع تعيش الامس مقتولة، طلعت من الحضرة دور عليها هوسة بس معروفة ثر رجليها، طلعت من الحضرة دور عليها هوسة بس معروفة ثر رجليها، بالليل من يمشي القمر، طلعت من الحضرة دور عليها هوسة بس معروفة ثر رجليها، بليل من يمشي القمر بالسما يبين اثر، وربنا ابدع لما نمسويها، بنية حلوة وما ادري شنها وصافها، وعلى مسودة لمن تركها وعافها، بنية حلوة بنية حلوة وما ادري شنها وصافها، وعلى مسودن مسودن من تركها وعافها، الشكل ما ادري شنو حلوة واجمل من حلو، والفراش يطير فوق اشتافها. شلون اعرفها؟ قبل قلت لعلي فعرفتها، هسه ابنها اسمه علي، خل اشوف اقدر اعرفه. صحت صحت يا عمو علي وروح انشفت، باوعت له طفل وياها التفت، صحت يا عمو علي وروح انشفت، باوعت له طفل وياها التفت. قال لي انت الصحت باسمي؟ قلت له اي. قال لي تشبه الما اخذ امي اللي على حساب ام الحبيبة اتطلقت. قلت له اي انا علي. قلت له اي انا علي وانت علي، وانا امك ما رضوا ينطوها لي، سمتك امك علي وهسه صرت بين ايدي، بكيفك ترد لاهلك تروح لهلي. قال لي وين تروح ام وياها وهاي بيدك صارت تهواها، حقق انت منيتك وام خذها لبيتك وخابر امك خلي تتلقاها. ضحكت وبيا الحزن ظل ينهدم، وعلي بنها يشاور امه ويبتسم. قلت له شنو هو التريده؟ قال تقرا لي القصيده. قلت له يا قصيده؟ قال ضحكت وشافوها طلاب القسم. قرأتها، ضحكت وشافوها طلاب القسم، قمنا نقراها سوا ويضحك ويانا الهوى، وانا باوع والعثق. قلت له مو العثق، انا باوع والعشق شابع شتم. قال انا باوع والعشق شابع شتم. ضحكت وقالت، قال تعال انت عز كلل. قال الرجال انت مو طالب. قال غريب انت اكثر. قال حبيب بس تصير القسمة. قالت اوقف علي، هاي اليه بس تصير القسمة صير ام الجهال. هنا انا شاورتها وبي حب يقتل كتل، انت احلى بنية وانا اجمل رجل، نذر انذر يا ام علي والله ذا زفوك لي، اسمه ابو الحسنين اسمه اول طفل. وطلع علاوي. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، حتى تنتظرون القادم. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها، وقالت اهلا يا حلو مو تروح. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها. الشاعر علي المياحي. حتى تنتظرون القادم وخليكم على اشتياق. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها، وقالت اهلا يا حلو. شوية قالت لي انتظرني ومو تروح، الدنيا تمطر واني ادري الحب دفو، وانا ظليت انتظرها وقمت اصيحا بس الو الو. اجت المشية، الو انخطبت، الو زفوها، الو حبلت، الو جابت الطفل، الو بدأ يكبر، الو يكبر، الو يكبر، الو يكبر، لحد ما جاوب ابنها. قال لي ها عمي شكو. باوعت مو ذاك وجهي، باوعت مو ذاك وجهه وتشودر على الراس شيبي. شوية للحجية صاحت الو من هو حبيبي؟ حيل لسه منتظرني، شاب لو شايب نصيبي. لحظة لما صوته تغير ووجهي بي لمعة تراب. جاوبتها وبي حسرة، قلبه مو بس راس الشاب، لكن من اصرخ احبك ارجع الصوت الشباب. قريبا ان شاء الله راح اكون بخدمتكم. نهاية قصة ضحكت وشافوها طلاب القسم. اتمنى لكم ولنا الحب والسعادة في حياتنا ان شاء الله. علي المياحي.